سلام، واش رايكم اليوم نديرو طعام مرقه حمراء؟ لمزيد من الوصفات ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك. نبداو المقادير اللي هي طعام، حميصه، اللحم، قرعه، بطاطا، بصل، طوماطيش وزروديه. نبداو نقليو اللحم تاعنا في الزيت، نرحو زوج حبات تاع البصل والطوماطيش. بعد ما رحيناهم نضيفوهم مباشرة للحم اللي كنا قليناه، نخليهم يتقلاو. نضيفو ملعقة فلفل اسود، ملعقة راس الحانوت، بابريكا، ملح، وملعقة طماطم مصبرة. نحركوهم ونخليهم يتقلاو. نضيفو الحميصه تاعنا وزروديه، نمرقوهم بالماء سخون، نغطيو عليهم باش يطيبوا. نبداو نوجدو طعام تاعنا. انا طعام تاعي نغسلو ونقطرو. هنا بعد ما قطرته نخليه ينشف. بعد ما نشف لي طعام تاعي ندير في يدي شوية زيت ونفتح به طعام تاعي باش ما يلصقليش في الكسكاس. ونديروه يفور التفويره الاولى. نحطو يفور ونغطيوه. هنا بعد ما فار لي طعام تاعي ندير له كمية تاع الملح ونبدا نضيف له في الماء. انا ندير الماء على 3 دفعات، هذه الاولى نشمخو ونفتحو ونخليه يبرد ويتشرب الماء تاعو. هنا بعد ما تشرب لي المرة الاولى ندير المرة الثانية. حتى نتحصلوا على طعام رطب والحبه تاع الطعام بدات تتنفخ لنا. نزيد نخليه يريح، نزيد نفتحو لثالث مرة. ونحطوه يفور للمرة الثانية. نضيفوا البطاطا تاعنا بعد ما طاب لنا اللحم. ونحطوا طعام تاعنا يفور. هنا بعد ما فار لي المرة الثانية ندير له الزبدة، نفتحو ونخليوه يبرد. هنا بعد ما طابت لي المرقه تاعي نضيف القرعة. وحبه تاع الفلفل. 10 دقائق ونطفيو المرقه. هنا بعد ما طاب الطعام تاعي ووجد، ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وما تنسوش الاشتراك في القناة لمزيد من الوصفات. بالصحة والراحة.